حنا لا كنتعذبوك والناس كيقول لك راه كتخلص. دابا الناس كيقول لك انت راه كتخلص، ماشي شغلنا حنا. هما هاد الناس ديال النظافه راه هما اللي واكلين الشحط، هما اللي واكلين الدقه الكبيره. يجي بنادم ويشوف فين كنخدموا، واشنو كنهزوا، واشنو كنعانيو مع المواطنين، واشنو كنسمعوا. راه هاد الناس ما مقريش روسهم، وإلا هاد الناس ما منظمينش احواش كتبنا ممنوع الزبال، وهنا ولا يرموا حدا المدرسه وعايد يدخلوا المدرسه خير. كيكونوا بعض العراقيل، ولكن حنا كنصبروا كنديروا هكا كنتفاودوا دوك المشاكل. دابا الا ما جيت تصبر ما غدير والو مع بنادم، كل حاجه لابد من الصبر. النظافة من الإيمان، كلمة صار مكانها أسوار المدارس وأغلفة الكتب. نعرفها جميعا، والملتزم بها رجل نعرفه كصورة معتادة للعين. إنه عامل النظافة والذي يحيا بيننا على الهامش. التدبير اليومي للنظافة بالطنطان حكاية عامل واستراتيجية مجلس عرف طفرة نوعية في السنوات الثلاثة الأخيرة. فبعدما كان الاعتماد في السابق على العربات المجرورة بالدواب والعشوائية التي كان يتخبط فيها القطاع، اليوم يتغير الوضع، حيث أصبحت الشاحنات والعربات تجوب كل شوارع وأزقة المدينة دون استثناء. كما تم الاعتماد على استراتيجية عمل يصعب فيها الخطأ. برنامج عين على الطنطان لتقريب الساكن من هذه المهنة الشريفة ومن معاناة من يشتغلون بها. اخترنا أن نرافق هؤلاء الجنود ونقضي يوما كاملا معهم، ونسلط الضوء من خلال هذا البرنامج على كيفية التدبير اليومي للنظافة بالمدينة. النهار اللي بدينا هنايا لقينا المشكل الاساسي اللي تيواجهنا هي النظافه. صراحه لقينا مشكل كبير فيها، ان الازبال منتشره، النقط السوداء يعني بشكل فظيع جدا منتشره في جميع الجنبات تاع المدينه، كيسيء الجماليه ديال المدينه. يعني لقينا هذا وصدقنا حنا تنخدموا، يعني المشكل اننا تنخدموا مثلا وكننزلوا مجهودات كبيره لهذا القطاع هذا، وكيرجع لنا نفس المشكل. لقينا كنخدموا بدون نتيجه. يعني احنا اعترفنا في الاول اننا غلبتنا النظافه وخدمنا بدون نتيجه لمده معينه. يعني فوقفنا واحد الوقت، وقفنا كنقولوا علاش، لماذا، علاش حنا كنحاربوا كنخرجوا مثلا العمال، كنخرجوا كاينين كانوا العربات، كانوا الكرارس، كان هادشي كله خدام، والنظافه ما كتزيدش لقدام، راجعه اللور. يعني كان عندنا واحد الهاجس واحد مؤرق جدا. وقفنا كندرسوا، يعني بما ان ما عندناش حنا تجربه كبيره، ما عندناش خبره في هذا المجال، استعنا بمكتب دراسات. جاء يعني واحد شهرين تقريبا وحنا خدامين على قدم وساق، من 8 الصباح حتى 8 العشيه كنخدموا يوميا، نازلين الميدان، ماشي كنخدموا في الوراق. يعني ما خلينا البيروات، نزلنا الميدان، كنمشيو في الصباح كنتبعوا المسارات، منين علاش هاد النقطه السوداء كاينه هنا، شنو السبب. لقينا سبب كبير هو العربات صراحه. حيت العربه كما كتعرفوا ان فيها مثلا يعني ديك الدابه ماشي شي حاجه اللي قويه، يعني كيجمع، هو الحمد لله كيدير الجمع من المنازل، ولكن حيت كيمشي كيبعد ما عندوش وسيله اللي توصلوا حتى للمطرح، فكيضطر يفرغ داكشي في الجنبات تاع المدينه. يعني لقينا المشكل هو الكرارس. اذا وعندنا اليات كثيره في بارك، يعني غير واقفه، كاينه اللي تاكلت، كاينه اللي خسرت، كاينه اللي يعني تعرضت لهذا التلف، وكاينه وعندنا الكرارس. وفاش رجعنا للمقررات ورجعنا لهذا المجلس السابق، لقينا انه ماشي في واحد الخطوه، ان هذا الكرارس راه في المجلس الفايت دار لهم جمعيه نظمهم، يعني على الاقل دار لك مع واحد الاطار مع من تخاطب. وعاوتاني جابوا واحد كانوا شي بيكوب وشدوا بداو تيدمجوا اصحاب العربات في البيكوبات، يعني ولا كيحط العربه ولا كيخدم بالبيكوب. لقينا ان هذه خطوه مزيانه وحسنه وحميده وغتنفع المدينه. علاش ما نمشيوش على هذا النهج هذا؟ وعندنا الاليات. اذا غادي نشدوا هذوك اصحاب العربات كاملين وغادي ندمجوهم
اذا بدينا الخدمه في البارك، بداو الاليات كيتصايبوا، كاين الميكانيسيان وداكشي، تقادوا الاليات، توجد المسار الجديد ديال الخدمه، يعني لان المسار القديم كانوا فيه العربات دابا ما بقاوش. خرجنا البريسا، خرجنا الشاحنات، خرجنا كاينين البيكوبات ب5 كانوا خارجين ديجا قبل، فيعني الاليات خرجوا، هاد الجرارات كل شيء الاليات درنا ليهم المسار الجديد. منذ الساعات الأولى من صباح كل يوم وعلى مدار الأسبوع تبدأ المهمة، حيث يتم اللقاء بالمستودع البلدي. يتفقد السائقون الحالة الميكانيكية للشاحنات والسيارات ويزودونها بالوقود تحت إشراف لجنة تقنية. لجنة مكونة من أعضاء بالجماعة وموظفين بها، تسهر على التدبير اليومي للنظافة بالمدينة. رافقناهم بغية الوقوف على حقيقة مهنة يمتهنها أبسط الناس في مجتمعنا بينما يجهل قيمتها الكثيرون. العملية الجمع كتتم تقريبا 8:30 الصباح، كيمشيو السائقين للمرآب الجماعي، كياخذوا الآليات، كينطلقوا للمرآب الثاني اللي كاين عندنا في بنوسينا، تما كيكونوا العمال كيتسناوهم مع المسؤولين عليهم، كيتوزعوا العمال حسب الآليات وكتنطلق العملية الجمع حسب الأحياء. يعني اللي عنده شي حي كيمشي ليه على حسب المسار اللي عندنا، اللي عنده شي حي كيمشي ليه، يعني كيدار عملية الجمع تام. من بعد كيمشيو للمطرح باش كيفرغوا دوك النفايات. ملي كتسالي عندهم العمليه كيرجعوا للمطرح، تيرجعوا للمرآب، كيحط العمال وتيرجعوا يعني، وكتنتهي العمليه تقريبا 2 كاع تقريبا كيكونوا سالات المدينه كامله في جمع النفايات. وملي كتكون عندنا مثلا شي شكوى من شي مواطن انه نسى ولا ما دازوش يعني كنتاكدوا بالامر، يرجع العامل يجمع هاد النقطه هذه. هو واحد القطاع اللي خصو التعاون، ماشي ما كيخصش البلديه بوحدها، ما تيخصش المواطن بوحدو، كيخصنا كاملين، يعني قطاع اللي خصنا نديروا اليد في اليد باش نتغلبوا على هاد المساله ديال النفايات. أخطار بالجملة تهددهم في كل ساعة من ساعات تأدية واجبهم. عملهم تنظيف مجشرهم من نفايات وفضلات بني جنسهم. كذلك لتسهيل العملية استعنا بتقنية GPS، ركبناها لجميع الآليات، يعني فاصبح سهل علينا أننا نعرفوا واش فعلا الآلية دازت من الحي، واش جمعات، واش وصلت حتى المطرح وحطت، يعني كان الرمي في المطرح في النقطة ديال المطرح ولا كان خارج المطرح، يعني ضبطنا المسألة تقنيا وتراقبت مزيان. حتى ملي كتجي شي شكوى من شي مواطن أن ما داش يومين ولا هذا، ترجعوا الGPS، كنخرجوا
الفيديو تنشوفوا واش فعلا داز ولا لا، تنعرفوا يعني ما كنظلموا لا المواطن لا العامل. المهم بهاد الطريقه هذه مشينا الحمد لله وقضينا على النقط السوداء. مازال غادي تنزلوا معنا حتى الميدان وتشوفوا ان النقط السوداء كانت كبيره. كانت وحده حدا ثانويه محمد الخامس عند التيجيريه، وكانت وحده في القدس، وكانت وحده في المسيره. كانوا نقط سوداء كبيره بحال مطارح صغيره، ولكن الحمد لله دابا تحيدت نهائيا ورجع كلشي كيمشي للمطرح ديال المطرح، رغم انه مطرح عشوائي لحد الساعه، ولكن المهم راه هنانا من دوك النقط السوداء. باش نتمكنوا من مراقبه القطاع ومن السير ديال القطاع على ما يرام، وباش تنجح لينا هاد الخطوه اللي دايرين. يعني احنا كاينين معنا موظفين صراحه قائمين بالواجب ديالهم. كاين احنا درنا واحد اللجنه اللي غتبقى هي المشرفه على العمليه. يعني من النهار اللي تغيروا المسارات درنا هذه اللجنه، والحمد لله هذه اللجنه كتلاقى كل اسبوع، كتناقش الاكراهات، كتناقش كتعطي حلول جديده. فين ما خرج لينا شي، فين ما بان لينا شي ثغره كنسدوها. يعني هذه اللجنه هي اللي قائمه على هذه اللجنه. كتكون كاينه يعني اختاريت فيها في العمل، كاينين معايا الموظفين، وكما قلت لك موظفين صراحه كيقوموا بالواجب واكثر. كنجيبوهم السبت، كنجيبوهم في العشيه، من بعد يعني في اي وقت كيجيو معنا في اللجنه. معنا رئيس لجنه المرافق والتجهيزات العموميه. يعني هذه اللجنه هذه دائما تابعنا فين ما داروا شي، هما كيديروا دوك الخرجات وكيشوفوا المشاكل اللي كاينه وكيجيبوا توصيات. حنا على ضوء ديك التوصيات كنجلسوا كنناقشوا كنخرجوا بتخريجات اللي مناسبه. الفنيات اللي كتخلق هذه النقاط السوداء الأنشطة الحرفية يعني لا الأنشطة الحرفية هذه اللي قال سامي ديال الشجر، أو في المسيرة السيد حيدو شحال من عرب حيد يتمشى فيه باقي مليون حتى هادو خاطرين 4 أشياء وقلنا الخامس ما كانش الشجر 4 ولا 5 كما قلت لك كيزو 4 ولا 5 وباقي سميتو ديال البناء. اليوم كان عندنا اجتماع ديال اللجنه المكلفه بقطاع النظافه حول 4 نقاط، وهي نقاط مهمه جدا، وهي نقاط يعني لقينا صعوبه كثيره خلال هذه الفتره هذه باش نتجاوزوها. واليوم جلسنا باش نلقاو ليها حلول وتخريجات. النقطه الاولى كانت حول النفايات ديال قاعه الافراح. كما كنعرفوا ان قاعه الافراح يعني خدامه في هذه الفتره بزاف والنفايات كثيره، فخصنا تخريج لهذه المساله هذه. كانوا اقتراحات كثيره، واخر يعني اللي اتفقنا عليه هو اننا غادي نديروا لقاء تواصلي مع اصحاب القاعات من اجل مناقشه هذه النقطه هذه ووضع الحل المناسب.
النقطة الثانية كانت حول مخلفات البناء. يعني هذه المخلفات كدير واحد النوع من التشويه ديال الجمالية ديال المدينة. فيعني النقاش مع هذا مع الشرطة الإدارية يعني توصلنا أننا في التفعيل ديال دور ديال الشرطة الإدارية. يعني الشرطة الإدارية غتخرج تعاين المسألة وغادي وبالتعاون كذلك مع السلطة. يعني ما يمكنش أن الجماعة بوحدها تحارب هذه النقطة هذه. النقطة الثالثة ناقشناها حول ديك، كتعرف أن اللي عنده شي حوش كيشطبو تيخرج النفايات ديالو برا. المشكل اللي لقينا هو أن ما كيخرجوا حتى كيدوز الكاميو ديالنا أولا كدوز يعني كتسالي مصلحة النظافة الشغل ديالها عاد كيخرجوا. يعني ففي النقاش ديالنا كلجنة توصلنا أننا غادي نخص واحد النهار لهاد النفايات هذه، غادي نخرجوا لها واحد الآلية وغنتواصلوا مع أي شخص كيمتلك حوش وغادي نعلموه بهاد النقط أن مثلا النهار الفلاني غادي تخرج الآلية وغادي تجمع. وكنتمنى إن شاء الله هاد النقطة هذه نتهنوا منها نهائيا بهاد الحل هذا. والمشكل الرابع كان مشكل في السلوكيات ديال بعض العمال النظافه. كيتشكوا منهم الناس ان مثلا داك الطرود الزبل الحشك ديال فاش كيرميه مثلا من فوق الكاميون الارض، الناس كيتشكوا ان الطوارو ديالهم خسروا تهرسوا. هذا ناقشنا هذه المساله. يعني غادي نخرجوا هذا تواصل مباشر غيكون مع العامل. يعني غادي نتبعوا مثلا الآلية وغادي في عين المكان غنوقفوا عليهم وغنقولوا لي ان هذا السلوك يتغير وان هذوك الطوارو ان يتخواو في الكاميون ويرجعوا لبلاصتهم يعني بلا ما يدير هذاك السلوك المشين. وتقريبا هذه هي النقاط اللي ناقشنا وان شاء الله كنتمنى المشكل يتحل. وخلال تصويرنا للبرنامج استضفنا أحد الاجتماعات التي تعقد في الحالات الاستثنائية ويكون خلالها تواصل لجنة مصلحة النظافة مع العمال لمناقشة استراتيجية عمل جديدة تستدعي التدخل العاجل بسبب الظروف البيئية والقيام بحملات نظافة خارج نطاق التدبير اليومي المعروف. احنا كنا اليوم بصدد واحد الاجتماع مع المجلس ومع الميومين ديال النظافه اللي كيكنسوا مختلف الشوارع والازقه ديال المدينه، ونظرا للمرفق اللي هو حيوي وكيستدعي التدخل اليومي على طول الاسبوع. ارتأينا باش نكتفوا من المجهودات ونوعوا الميومين باللي راه غادي نديروا حملات اللي غادي تكون على شكل مجموعات اللي غادي تبقى تدخل مع شارع اللي هو كنعتبروه رئيسي وحساس وكيستدعي تدخل عاجل، ونديروا دوك التدخلات في مختلف الشوارع حسب البرنامج اللي غادي يكون مسطر ان شاء الله. وفي هذا الاطار نظرا لكيف كتعرفوا الحاله ديال الجو ديال المدينه اللي فيها الاتربه والقارورات ديال المياه والاكياس البلاستيكيه اللي كيجيبهم البرد، وديما كيكون مجهود مضاعف. وديك الاتربه اللي كتحول دون الرونق ديال الشوارع هي اللي ان شاء الله غادي نكبوا عليها، اللي كتكون في جنبات الارصفه، باش ان شاء الله نديروا لها واحد التنظيف شامل على طول مختلف الشوارع والارصفه اللي فيها، باش تكون في المستوى ديال الساكنه وديال الزوار ديال المدينه. وهذا البرنامج ان شاء الله غادي يبقى على طول يعني مستمر بشكل دوري. قليل اللي كيعرف باللي بحالاش المدينه نقيه، بحالاش هذاك القرعه خاويه فين مشات، هذه فين مشات، هذه فين مشات، وهذا كله كيبغي واحد المجهود شامل خاصه من الساكنه اللي خصها توعي وتعاون، والمجتمع المدني راه الا ما كانت توعيه وما كان واحد المجهود وتضافر ديال الجهود بين مختلف الفرق ومختلف وشرائح الساكنه راه ما نقدوش نوصلوا النتيجه اللي غادي نبغوا حنايا. اذا من هذا المنبر كندعو جميع الساكنه وجميع الامهات والاباء باش تكون واحد التوعيه شامله في هذا النوع هذا، باش نوصلوا النتيجه اللي كنتوخاوها للمدينه ديالنا، باش ان شاء الله تكون في مستوى اللي كيساير باقي المدن ديال المملكه.
في الاطار اليومي اللي كان ديال العمل اللي تنقوم به الجماعه ديال طنطان ومصلحه النظافه التابعه لها. حنا جميع النقط السوداء اللي كاينه في المدينه حنا كامله دابا حنا متجندين لها وكنحاربوها وداك الشيء، وعلى سائر المدينه كامله. حنا ماشي غير في واحد البلاصه، فين ما كانت شي نقطه سوداء حنا كندوزو نجمعوا داك الشيء اللي كيتواجد فيها وداك الشيء. وانتم كتشوفوا الان حنا على هادشي كتشوفوا حنا دابا نيت في حمله، هي كتشوفوا بزاف ديال النفايات هنايا محطوطه والاليات معانا مجهزين بالعمال وبكل شيء اللي تيتعلق بمصلحه النظافه. بين الاكراهات اللي مازال كاينه تؤرقنا صراحه بشده هي حرق الحاويات. يعني كتحط البركاسه في شي قنت كتحرق، هذه اولا كيضروا الساكنه اللي محيطه بها، ثانيا كيضروا حتى البلديه. يعني ملي كتمشي الحاويه راه كيولي كتنتج نقطه سوداء تما، كيرجع ثاني داك المشكل. يعني حبذا لو الناس تفهم هذه المساله دي وما تبقاش تحرق هذوك البركاسات. وحتى كاينه نقطه اخرى هي دوك النقاط السوداء اللي تيكونوا ماشي في الجنبات تاع المدينه. هذوك تاع الجنبات المدينه هذوك راه عندهم حل، اللي كيكونوا وسط المدينه وكيكونوا بفعل بعض السكان الله يهديهم. يعني كيدوز الكاميو في الوقت وكاين النظافه وكاين يعني مثلا نعطيك مثال، كاين عندنا زنقه الفويكات فيها السيد اللي كيشطب، فيها العامل اللي كيشطبها يعني الكنس هذا، وفيها كدوز الشاحنه. ورغم ذلك حدا قرب المدرسه الشريف الادريسي تما هذيك النقطه كتكون كنحاربوها تنقيوها في الصباح تلقاوها كاينه. ما عرفناش بحالاش غتعالج هذه النقطه هذه. يعني هل كاميو كاين، هل العامل النظافه اللي كيشطب كاين، ها النقطه كتصبح يوميا. يعني هنا هذه المساله هذه خصها شويه يعني الانسان يتعامل بضمير مع عامل النظافه، لانه كيقوم بواحد المجهود جبار وكبير بزاف. يعني على الاقل نساعدوه اننا نخرجوا الزبل في الوقت اللي كدوز فيه الشاحنه، كدوز الصباح نخرجوا، ما فيها باس نخرجوا 7:30 ولا 8، نكون حاطه مثلا القمامه ديالي قدام المنزل.
هاد الناس اخويا تيجيبوا من هاد الزنقه هادي زنقه براك، وهاد الزنقه الاخرى تيجي من دارو تيفرق هاد المدرسه. هادي راه مدرسه ديال المواطن كامل وتيمرضنا ولادنا. راه هاد الناس ما مقرينش روسهم. انا تنقولها راسي عريان، انا ما نبغيش هاد الزبل يوقع هكا. وراه حيدوا مع هاد الرجال الضوء حدا ملي كان السكليسي مول السود حدا دار المدن ولا يرموه هنايا. ولا اله الا الله خويا، ويلا هاد الناس ما منظمينش. احواس كتب لنا ممنوع الزبال، وهنا ولا يرموا حدا المدرسه وعايد يدخلوا المدرسه خير. حنا سيدي كنخدموا كنتعذبوا مع الخدمه، ولكن السطول كناخذ السطول فيهم الماء، كنلقى السطول فيهم الماء. داكشي اللي انا تعذبنا. راه شوف دابا كبسنا بالماء وداكشي. هو مع الناس دابا كيقول لك علاش ما خويتنا، علاش الا دزنا شي واحد بقى يغوت علينا يقول لنا علاش ما رجعت، علاش السطل دابا خصنا نلقاه برا، خصنا نلقاه برا على حساب الخدمه. هو داكشي اللي كاين. وكاين الدجاج وكاين كان الخبز في الطرو كيخلطوا. المهم الوقت واعر. وداكشي باش خدامين حنا قليل لينا 50 درهم. دابا ما درت والو، 50 درهم قليله. زادونا واحد 5000 ريال ولكن قليله. دابا شي 12% قل شويه النهار. بغينا مازال شي حاجه، بغينا بعدا نحكم بعدا 100 درهم هكاك. هو والله هذا الشيء اللي كاين. هو حنا كنتعذبوا والناس كيقول لك راه كتخلص. دابا الناس كيقول لك انت راه كتخلص، ماشي شغلنا حنا. كنتعذب كيقول لك سيدي انت رجع مرشاريان ولا سير حتى الزنقه ورجع مع الزنقه. المهم الناس ضغطوا علينا بزاف، ضغطوا علينا. هو حنا كنحاولوا معاهم وكندير هكو صافي. لا راه واش تصنت ليا راه مغطيه الشارع كامله. شي واحد خاوي كاع داكشي كامل في الشارع. كودرون كاع مسدود. اعداديه النهضه فين كنا حاطين البركاسه ديال الفليل. ها هي يلا. سمير البراهمي عضو المجلس الجماعي يلعب دورا محوريا في عملية التدبير اليومي للنظافة، إذ يعتبر حلقة الوصل بين المواطن ولجنة النظافة، فهو من يستقبل اتصالات المواطنين وشكاياتهم ويبلغها للجنة التي تعمل على معالجتها. كما كيعرف الجميع بأن يعني النظافة هي واحد المرفق اللي هو أكثر حيوية وكيطلب واحد الجهد جبار ويومي، والجامعة يعني هي بنفسها كتسعى إلى تجويد هذا القطاع والعمل يعني على الرفع من مستوى الأداء ديالو، وهذا بطبيعة الحال ماشي معزل عن المواطن ولكن لابد من إشراكه. لهذا يعني احنا التجأنا لأنه نفتحوا باب ديال الشكايات، وهذه الشكايات كتكون يعني إما شكاية مباشرة بحكم راكم حضرتوا معنا في التدبير اليومي ديال النظافة، وحضرتوا معنا في الشكايات اللي هي كتكون يعني مباشره، ولا الشكايات اللي كتكون عبر الهاتف،
ولا حتى يعني الملاحظات ديال السلطه المحليه مثلا حتى هي ما نساوهاش، لانه كيكون واحد الملاحظه ديال السلطه المحليه ما يعني كناخذوها بعين الاعتبار. هو من بعد يعني ما كناخذوا شكايات، كاين بعض الشكايات اللي كنتقلوا لها العين المكان وكنحاولوا نعالجوها، يعني كنسق ما بين شكايه ديال المواطن وكنوصلوها للسيده النائبه المكلفه بالقطاع، وهي بدورها كتوصلها للناس المسؤولين يعني في قطاع النظافه وتتم المعالجه ديالها. واللي مهم في هذا الشيء هذا هو الحمد لله بان يعني المواطنين كانوا كيأدوا في اللحظه فاش كانوا العربات المجروره، كانوا المواطنين كيدوا واحد 15 حتى 20 درهم في الشهر. دابا الحمد لله راه النظافه يعني كديرها الجماعه بدون مقابل، ولكن نتمنوا انه يعني بعض المواطنين يعاونونا في النظافه، لانها هي مسؤوليه ديال الجميع، ماشي غير ديال الجماعه بوحدها ولكن هي مسؤوليه الجميع وجميع المتدخلين. عندنا العمل امتى كيكون عندنا العمل قاصح شويه في المناسبات، خصوصا في عيد الاضحى. يعني ملي كيكون تقرب عيد الاضحى كتكون عندنا تقريبا شي 2 سيمانات قبل العيد لقاءات يوميه، لان العمليه خاصها دوز ما يحسش المواطن راه كاين تراكم تاع الازبال والروائح وداك الشيء. والليله تيخدموا معنا الدراري مساكن الليله د العيد في الليل، يعني ملي الناس كينعسوا ويساليو ديك الوحده الجوج عاد كنخرجوا حنا الاليات. ربما المواطن كاع ما كينتبه لهذه المساله هذه، كيخرجوا الاليات تيجمعوا النفايات، كينقيو الدنيا باش تصبح نهار العيد مزيان. يعني مورا العيد الناس معيده، ولكن مورا العيد مورا صلاه العصر كيخرجوا عاوتاني، كتخرج العمليه العاديه جدا، كيخرجوا الاليات كيخرجوا العمال، يعني كنحاولوا ما امكن. والحمد لله راه طنطان ما وصلناش لداكشي اللي كنشوفوه في الفيسبوك، اللي كنشوفوه في التلفازه ديال داك الانفجار ديال النفايات كيكون نهار العيد. حنا الحمد لله راه كنحاولوا ما امكن كنضبطوا هذه المساله هذه، وما ما كتجيناش الشكاوي نهار العيد. هذا هو المهم. يعني في المناسبات اللي تيكون فيها النفايات كثيره كنخدموا ليل ونهار باش ما يكونش عندنا، باش ما يتضررش المواطن. دائما المواطن هو الهدف ديالنا في هذه العمليه هذه. رغم كل هذه المجهودات اللي دارت صراحة باقي واحد المشكل كبير، واحد الإكراه كبير بزاف، هو المطرح. هو صراحة يعني دير اللي درتي مادام المطرح مازال بهذه الطريقة العشوائية راه بحال ما درتي والو. ملي كيتحرق الساكنة كتضرر بزاف وداك الشيء. يعني كاين مشروع ديال مطرح بين جماعاتي ولكن مازال هو في طور الإنجاز. هذا المشكل تاع المطرح يعني صراحه خمم الساكنه كامله، ماشي غير المجلس، يعني جميع المكونات تاع المجتمع. هذا المشكل هذا كتدارسوا كتناقشوا، يعني كيمس كل شيء. ونظرا لخطوره هذا المطرح كان السيد العمل سرع بتكوين مؤسسه الامل. وهذه مؤسسه الامل يعني هدفها الرئيسي هو هذا المطرح، يعني تحيد هذا المطرح ويدار المطرح الجديد بين جماعتي. والحمد لله الخطوات راه ماشيه. وانا بصفتي انني نائبه الرئيس مكلفه بقطاع النظافه، يعني تختاريت في الدوره كعضوه في هذه المؤسسه هذه. وراه ماشيه الدراسه، وكاينه الدراسه قائمه، يعني الامور بقى لها
شي حاجه قليله وتحل، ويدار المطرح بين جماعتي بجميع المواصفات. كاين المطرح تاع الوطيه، يعني السيد العامل اقترح علينا النفايات تمشي للمطرح الوطيه، ولكن الا مشيتوا معنا للبارك غتشوفوا ان الاليات اللي عندنا يعني ما تقدرش على داك انها تهز النفايات من المطرح هنا وتديها حتى الوطيه، لا صعيب عليها. يعني خاصين نرموكات صحاح، وخاص هاد الاليات يلاه كتخدم وسط المدينه صافي. انتظار يوجد هذا المطرح بين جماعتي بالمواصفات الدوليه وهذا الشيء، يعني احنا ما جالسينش، رحنا خدامين وكنا خدمنا كشراكه مع الجماعات الاخرى، تعاوننا في المطرح، نظمناه، يعني ردمنا داك النفايات اللي كانت وتكررت المطرح وتنقى وتقاد وتنظم. ولكن حيت ما كاينش فين تدي النفايات رجعنا كنديوها، ولكن بمجهود اكثر دابا. يعني عندنا التراكس يوميا خدامه تما كتردم دوك النفايات. عندنا العساسه، دايرين 3 د العساسه او 4 تقريبا كيتناوبوا على الحراسه ديالو باش ما يتمش داك الحرق ويضرر المواطن منه. يعني العمل فيه على قدم وساق، يعني ما متوقفينش فيه، ولا يعني هاجس عندنا هو داك المطرح. ولينا غير يعني في كل لحظه كنديو التراكس، كنقادوا الامور، تنردموا النفايات، كنديروا طرقات منين يدوزوا الاليات. المهم لحد الساعه رحنا الحمد لله نقصنا من داك المشكل اللي كان كبير، راه تنقص والدخان ما بقاش كي كان، وحتى الحرق ما بقاش بديك الطريقه الكبيره اللي كان. يعني شي حاجه قليله، ولكن حنا عليها بالمرصاد، فين ما كانت شي حاجه كنمشيو نطفيوها كنقادوها. وكنتمنى من الله سبحانه وتعالى تسرع هاد المساله ديال المطرح بين جماعاتي وتخرج طنطا من هذا المشكل كامل ان شاء الله. كنعسو حنا 3 الناس هنا، كل واحد 8 السوايع، وهذوك البركاصات اللي ديال الضوء اللي تكون فيهم السلسله، هذوك هما فاش تكون العافيه بعض المرات تتخوى تتقعد حتى واحد الوقيته تسخن تطلع العافيه في هذاك مزير وتيسد العافيه وتيبقى فيها العافيه، خفت فيها تتعاود درد عليها الطراب تطلع ثاني من الطراب. غير كاين هادشي اللي عندي. ما كاينش شي وحدين اخرين، في ناس كيجيو؟ لا ما كاين شي حد، لا ما كاين شي حد حتى حرقه ولا شي. وهذا بالعافيه راه ملي تتسد تبقى ساده. دابا البلاصه حنا دفناها بالتراب وعاود تبرر واحد السيمانه دابا تجي تلقاها ناضت، ولا جات السرقيه راه تنوض كلشي. رغم التهيئات والاشغال اللي درنا في المطرح، يعني باش نبعدوا من المشاكل اللي كيعاني منها الساكنه، الا ان الادخنه بقات مستمره. يعني رغم داك الاعمال كلها بقات الادخنه مستمره، يعني مما جعلنا كنفكروا اشنو الحل. يعني ما يمكنش للساكنه تبقى متضرره بداك الدخان والدراري الصغار تيمرضوا والشيب وهذا، يعني فبقى هذا هاجس. كنفكروا فين اشنو غادي نديروا، وبتعاون مع السلطه هذا يعني حولنا مكان المطرح، حيدنا من وسط المدينه، خرجناه خارج المدينه تقريبا، كيبعد على المدينه بشي 8 كيلومتر تقريبا. والحمد لله ان المدينه تهنات من ديك الروائح الكريهه وديك الادخنه اللي كانت. والمطرح دابا القديم راه تم تمره كانه لم يكن. المهم كما كتشوف معنا هذه العمليه كلها اللي كدار، وهذا المجهود الجبار كله اللي كيدار، المحور ديالو صراحه هو العامل. هذاك العامل اللي كيخدم في الصباح وكيخدم في الروائح، وانت لا دازت غير الاليه من حدا شي مواطن كتشوفو كيسد نيفو، فما بالك واحد خدام فيها ووسطها وداك الشيء. صراحه هما نشكرهم حتى نعيهم، ما غاديش نوفيو ليهم الاجر ديالهم اللي عطيتيهم، كيتقاداو صراحه اجر هزيل جدا ما كيناسبش عملهم. وكنتمنوا ان شاء الله ان هذا الاجر يتحسن. وحنا راه ماشي ساكتين ولا عجبنا الحال انهم بالعكس، حنا راه كنحاولوا ما امكن، وكنقلبوا على وسائل كيفاش تزادهم في السالير ديالهم وتكون الوضعيه ديالهم تحسن احسن. هذا الشيء صراحه اللي كنتمناوه. عندنا مشاكل مع الناس، مع الساكنه، كاين اللي كيسبنا، كاين اللي تيعايرنا،
كاين اللي تيقول لك راه دزتي ما هزيتيش لنا السطل. حنا تا كندوزو مع الزنقه عاد كيصوني هو على البلديه تيقول لهم راه ما دازوش 4 ايام ولا 5 ايام، حنا راه يلاه دزنا. كاين اللي كيجيب لك فاياج ديال امازير تيقول لك هزو، كاين اللي كيجيب لك فاياج ديال الحجار خناشي ديال الحجار تيقول لك انا ماشي شغلي، البلديه دايره الكاميوات الا وخصكم تهزوهم. كاين مشاكل مع مالين الحديد كيبلاصيو لنا الحديد في الزناقي. الناس كاين اللي كيسبك، كاين اللي تيعايرك هكا كيسبك على والو. كاين اللي كدير الكلاكسون غير باش يخرجوا الناس السطوله ديالهم. كيخرج شي واحد تيقول لك انا راني باقي ناعس، انت كتبرز الطينه بالكلاكسون، تقول له دير الكلاكسون درناه غير باش الناس يسمعونا يخرجوا الناس السطوله. لا سيدي ما ديرش هي الكلاكسون، ما تبرزطنيش انا راني ناعس. مشاكل كثيره تنعانيو مع الناس، والله الا مشاكل كثيره. راه غير كنديروا كما تيقولوا عين شافت وعين ما شافت، اما جينا نتبعوا نحقروا على داك الشيء مشاكل كثيره. كاين اللي يعاير، كاين اللي يسب، كاين اللي تيقول لك الدوله هي اللي دايره داك الشيء هز، كيعرم لك داك الشيء ما عندك ما عندك ما دير. هذه المدينه عزيزه علينا وبغينا نخدموا وبغينا سميتو، ولكن ما الناس المسؤولين الله يهدينا ويهديهم ما كاينش اللي شايف فينا، ما كاينش اللي مسوق لنا. هما هاد الناس ديال النظافه راه هما اللي واكلين الشحط، هما اللي واكلين الدقه الكبيره. يجي بنادم ويشوف فين كنخدموا، وشنو كنهزوا، وشنو كنعانيو مع المواطنين، وشنو كنسمعوا. يجي بنادم حدانا ويشوف اشنو كاين، ويشوف داك الشيء اللي تندوزو النهار كامل. كلها واشنو تيقول لك بوزبال، كلها تيقول لك شي كلمه قبيحه، كل واحد اشنو تيقول. كاميو كيدوز غير دقيقه من الزمن. خلاص كاميو لا داز غير سميتو بنادم باقي كاع ما وصلتي عنده، كيجي مال اللي داير ها ساد نيفو. واحد النهار قال لك شوف سيروا حيدوا لنا من هنا، راه خنزتوا لنا الزنقه. حنا راه جايين بغينا غنظفوا ليه الزنقه ديالو. كنا كنشدوا 1500 درهم، زادونا واحد 5000 ريال، 5000 ريال 35000 ريال. ب 35000 اش دايره؟ ما دايره لنا شيء. وكنتمناو من هاد الناس المسؤولين انهم من هنا لقدام يشوفوا بينا بعين الرأفه، يزيدونا شي شويه ولا. ما 35000 راه ما دايره لنا والو. حنايا 35000 اللي كاري وعنده الدراري وعنده مسؤوليه اش بغات دير ليه؟ ما عندها ما دير ليه. نسمعهم في الفيسبوك وفي سميتو عامل النظافه وهذه، ولكن حتى واحد ما كاين اللي مسوق ليه. كلشي دايز علينا، كلشي طافقنا. والو هذاك ابو زبال ما كاين لا تمال لا حاجه. هاد طنطان محقوره مسكينه. الله يكون لها، الله اش غنقول لك، الله يدير شي تاويل ديال الخير لهاد البلاد هذه. بغينا نخدموا اخويا ولكن ما كاينش معامل، ما كاين والو. خصوصا هاد الناس ديال النظافه، والله الا هاد الناس ديال النظافه الا واكلين الشحط، والله الا مقهورين، والله الا محقورين، والله ما كاين اللي يتكلم عليهم. ياك هاد الناس ديال النظافه والله الا محقورين ومقهورين، وما كاين اللي يهضر عليهم. واللي وقعت له شي حاجه لا تضرب ولا طاح شي اكسيد ولا شي حاجه، ما كاين اللي يشوف فيه، ما كاين اللي يهز فيه والو. تيقول لك اسيدي انت خدام مناوم، كتخدم النهار ديالك، داكشي اللي خدمتي النهار اللي كتخدم فيه كتخلص فيه. توقع لك شي حاجه ولا تضربتي ولا شي حاجه، ما كاينش اللي يشوف فيك، ما كاينش اللي تسوق لك. هذه راه خاص بنادم يديرها في بالو. راه بنادم الا تعطى هنا ما كاينش اللي كيشوف فيه، كيهزوه يحطوه بحال ما عمرو داز، حتى واحد ما كيشوف فيه. ولا اله الا الله. فاستراتيجية عمل المجلس الجماعي في التدبير اليومي للنظافة لا تقتصر على ساعات محددة أو فترة معينة، بل تجد عامل النظافة يشتغل صباحا وفي منتصف النهار وكذلك في الليل، خاصة أثناء الحملات الاضطرارية، فهو جندي مستعد لأداء واجبه كلما نودي لذلك.
مع الوقت بدا كيبانوا لينا شي امور اللي خصها تزيد تطور. مثلا كانوا كيدوزوا العمال كيجمعوا النفايات وكيجمعوا معهم مثلا النفايات ديال اصحاب الدجاج، بائعي الدجاج، فهنا كيولي الريحه خايبه وكتولي بزاف تاع المشاكل عندهم. فقررنا نخرجوا واحد البيكوب خاصه كتمشي بالليل كتجمع اصحاب الدجاج. يعني جميع المسائل اللي ممكن تعرقلنا كنحاولوا ما امكن نحلوها. الناس راه تيقوموا بالواجبات ديالهم، ما عمر خلانا وناس الزبل هنا، الناس نقيين زعما ما تيجيو صحاب الدجاج هما عندهم بيكوب ديالهم وقت حتى يجيو لهنا. ما عمرنا خلانا شي حاجه، ما كانش لا خنز لا والو، الناس نقيين الله يعمر هذا، ما عمرنا شفنا فيهم شي حاجه. هذاك الشيء اللي كاين على يوميا كيدوزوا يعني يوميا ديما كيجيو هاد الوقيته، ولا المغرب ديما جايين هما، ما عمرنا خلانا، وحنا كاع كنا على برا وتيجيو لينا حتى لهنا، ديما تيجيو هنا يوميا. سيدي حنا خدامين هادشي ديال الدجاج، كنحيدوا الموالين الدجاج، كندوروا في المدينه كامله هنا شيفور، وهذا السيد اللي خدام معايا يخدم معايا كيتعاون مع الناس، كيحيد الطواره وكيتعاون الله يعمرها دار. وكنبداو تقريبا من 7:30 8 الليل تنساليو 12:30 وحده هكاك، بعض المرات حتى للجوج 2:30 2 كل نهار هو. وحنا صابرين مع الناس وبخير وعلى خير وما كاين حتى مشكل الحمد لله. كتلقاو بعض المشاكل مع الناس كذا؟ تيكون بعض العراقيل، ولكن حنا كنصبروا كنديروا هكا كنتفاودوا دوك المشاكل. حيت دابا الا ما جيت تصبر ما غادير والو مع بنادم، كل حاجه لابد من الصبر. دابا نمشيو للعمليه ديال الكنس، حتى هي فيها عمال تقريبا شي 53 عامل، هادوك متوزعين على حسب الشوارع الرئيسيه في المدينه. فيهم اللي كيخدم الصباح بحال الشوارع الجانبيه تاع المدينه، هذوك راه تيخدموا بالنهار. فيهم اللي تيخدم بالليل، كاين الشوارع الرئيسيه مثلا كيخدموا بالليل، ملي كتزقى الحركه من بعد 12 تقريبا تيشطبوا الشوارع، كيصبحوا الشوارع نقيه، يعني مقسمين على جوج، صحاب الليل وصحاب النهار. كما كتشوفوا راه سميتو خدامين كنخدموا بالليل على حساب بان ريحنا مع المسؤولين ديالنا، قلنا بان كنا كنخدموا بالصباح قبل، ولكن بالليل ولينا كنلقاو راحتنا اكثر، لانه على حساب السيركيلاسيون ديال الطوموبيلات وداكشي كتكون قليله وداكشي، كنخدموا بالليل براحتنا، ما كيكونوش الناس بزاف وكذا، باش على حساب الصباح كتكون الدنيا نقيه ومزيانه. فهمتي حتى الانسان راه كتشوف كما كتشوفوا راه داك الشارع نقي وهادشي. هم عمال النظافة، لولا أن سخرهم الله تعالى لامتلأت البلاد بالأمراض والأوبئة واستحالت الحياة،
فإليهم يرجع الفضل في نظافة بيئتنا وجمالية مدينتنا. هم بحق مهندسو الجمال والرونق، فلهم منا عظيم التقدير والامتنان. عمال النظافة فرسان غير مرئيين لدى أغلب الناس، لكن أثرهم واضح في حياتكم.